مفيش وجع بيصيب البني ادمين الا وربنا سبحانه وتعالى بيعوضهم بعدها. ولما اتهمت ستنا عائشه في شرفها من عبد الله بن ابي بن سلول راس المنافقين في واقعه الافك، نزل القران في سوره النور: إن الذين جاءوا بالإفك، الافتراء يعني، إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. اللي جاي خير إن شاء الله. وفعلا ربنا رفع مقام ستنا عائشة وذكر براءتها في القرآن، وهيرفع مقامك وهيكرمك. السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، فاتم صحة واحسن حال، اللهم امين. النهاردة فيديو جديد وروتين جديد. لو لسه اول مرة بتشوفيني فانا خلود ودي قناتي. اتمنى تعملي لي اشتراك في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، وما تنسيش تعملي لايك للفيديو دوت. انا غايبة عنكم بقالي كتير قوي يعني، بس الحمد لله فترة وعدت. النهاردة بقى كده اول فيديوهات بقى ايه مشجعة بعد الغياب ده كله، فان شاء الله الفيديو يعجبكم ومتنسوش تعملوا لي لايك ليه. النهارده بقى كده هكمل باقي تنظيفات الشتا معاكم. نزلت الشفاط. انا بكلمكم حاليا وانا فرشت الشقه كلها ما عدا اوضه الاطفال، لسه يعني هفرشها. الحمد لله خلصت كله. طبعا بقى انتوا شايفين الجو يعني متقلب، فقلت لا كفايه كده بقى السيراميك. احنا بقالي ازيد من شهر ونص اهو قاعده على السيراميك وانا ما بحبش كده خالص، وكمان خلصت كل حاجه فقلت بقى افرش بقى. الفيديو ده متسجل معاكم مثلا من 4-5 ايام، وبصراحه النت عندي كان وحش قوي، مش عارفه انزل فيديوهات وكده. هنا بقى كده نزلت الشفاط. جبت الشفاط دوت مزيل دهون كده من عند بتاع المنظفات. يا جماعه حلوه قوي يعني بصراحه. انجزني في حاجات كتير جدا. الشفاط دوت راح فله كده، بصوا، من غير هو بمشي عليه السلكه بس. هو حلو قوي بس حامي طبعا على الايد يعني. الافضل تكوني لابسه جلافز علشان خاطر ايدك يعني. فانا بصراحه ما بعرفش اشتغل باي جلافز خالص، فقلت بقى ايه مش مهم يعني، ما حطيتش منه كتير والحمد لله برضو عطاني نتيجه مرضيه. وعملت بيه بقى ورا البوتاجاز، وعملت بيه كل حاجه في المطبخ حرفيا دعكته بيها علشان الدهون. وحتى دولاب الالموتين، دولاب المطبخ يعني برضو نضفته بيه. بصراحة هو حلو قوي يعني، مش عارفة بقى هتلاقوه ولا لا. هو لونه كده زي كأنه بني بس حامي وجميل جدا. انا فرشت بقى كده بقالي يومين وخلصت يعني، مصورة بقى ان شاء الله كل يوم هنزل لكم فيديو. خلصت الشقة كلها زي ما بقول لكم وخلصت في نفس الوقت يعني. بصراحة هدى بس النتيجة مرضية جدا. ان انا الحمد لله قاعدة الشقة كلها نظيفة، سجاد، ستاير، حتى الانتريه، الركنة. بس والله للأسف الركنة يعني عندي خلاص مفيش امل فيها يعني. القماش بتاعها وحش جدا، حتى بعد ما غسلته حسيت ان هو لونه اجرب. والله يا جماعة زي ما بقولكوا كده. امال الانتريه غسلته برضو، بس غسلته بايه، بشوية بيكنج باودر ومية سخنة بس كده، وحبة كلوركس جيل. ما راح زي الفل. اصلا الانتريه عندي زي ما قلتلكم ما عنديش فيه هلك كتير، بس كان مطرب، فعملته كده وشوية مية دافية، عفوا مش سخنة، شوية مية دافية علشان خاطر طبعا القماش ما يبص، وراح زي الفل. فان شاء الله كده الركنة انا كده عايزة يعني اعرضها شوية عشان هي كنيزة، مش بعرف اقعد عليها كويس، مش مريحة يعني. فكده ان شاء الله الركنة في قابلة للتغيير هغيرها بإذن الله. القماش الكتان دوت اوحش قماش انا شفته في حياتي بجد. لا وحش جدا يعني. هو انا بحب الصراحة القطيفة او الجلد المقلوب. انا عاملة القطيفة في الانتريه والجلد المقلوب عملته في السفرة، بصراحة حلو جدا. انا زي ما قلتلكوا السفرة كنا بنقعد ونتغدى عليه، بنقعد يعني عليها وبناكل وكده، والكراسي برضو كان متوسخة شوية، بس والله بشوية مية وسفنجة كده وحبة كلوروكس جل راحت زي الفل. هنا بقى نزلت الدولاب الالموتين كمان برضو، كان اللي هو الشباك يعني اللي فوق البوتاجاز، كان طبعا عليه دهون كتير.
عندي هنا عيب عملته في المطبخ، ان انا حطيت البوتاجاز تحت الشباك. دي اكبر غلطة. انا كان نفسي قوي احط الحوض تحت الشباك علشان اعمل ستارة وكده، بس يعني وقتها ماما مرضتش وكده، فماما قالت لي لا هو البوتاجاز تحت الشباك. بس لا، البوتاجاز تحت الشباك دي حاجه مش حلوه خالص، الدهون كلها بتطلع على الشباك، ولا ما بيبقاش حلو نهائي. بصوا برضو بالمزيل ده كده وشويه صابون سائل وراح زي الفل. بيبقى فيه كده نقط بقى صفرة كده من الدهون وكده، والله على طول بنضف. بس يعني برضو الواحد ساعات بيجي عليه وقت اللي هو لا انا كسلانه مش قادره. بصوا بقى النظافه، كل حاجه نضفتها في المطبخ. انا عندي زي ما قلت لكم نيش في المطبخ، انا كنت لسه عاملاه، يعني النيش بتاع المطبخ ده على طول بعمله على طول على طول، فما عملتوش بصراحه في التنظيفات المره دي لان هو لقيته نضيف خالص. انا مختصره معاكم في الفيديوهات حاجات كتير قوي علشان بتاخد معايا وقت وبياخد معايا مجهود جامد، وكمان علشان خاطر ايرين يعني بتبقى واقفه تحت رجلي بتزن، فعايزه اخلص بسرعه. فمعلش بقى يعني ايه، انا بديكوا كده يعني مقتطفات زي ما بيقولوا. بصوا بقى الشباك راح زي الفل. طبعا بقى ايه، انتوا خلاص هتتعودوا على صوت ايلين في اي فيديو، ده الطبيعي. الشباك بقى انا مبسوطه يا جماعه بالشقه قوي، يعني عارفين وانا بتفرج كده على الانجازات دي. بصوا هنا بقى كده بوريكوا الحيطه دي غسلتها، وهنا برضو الحيطه اللي جنب البوتاجاز اهو بنشف كده. اكتر حيطه يا جماعه بيبقى فيها دهون بجد. ساعات كمان بعد ما بخلص الاكل وفيه دهون وكده بروح جايبه السلكه ودعكه بيها على طول، بتحس ان الحيطه سخنه بتطلع دهون برضو على طول. بس هنا انا كنت سايبه الشقه كلها بجد، اللي هو لا انا مش هروق انا مش هعمل حاجه في التنظيفات العميقه، في التنظيفات كل حاجه سايباها في التنظيفات العميقه. حاسه المره دي كمان عملت تنظيفات عميقه اكتر من العيد، والله مش عارفه، او في العيد كنت بعمل كده وانا ناسيه مش عارفه. او والله هي زي العيد بالظبط، لان حسيت الشقه كده بهجه العيد. وبرضو هنا البوتاجاز بنفس برضو الخلطه دعكت بيها البوتاجاز وراح برضو زي الفل. ايه اكتر حاجتين بكرههم في الشقه عندي؟ البوتاجاز بتاعي والركنه، دولت اكتر حاجتين بكرههم عندي في الشقه. العيون بتاعت البوتاجاز دي بشعه بشعه بجد، يعني لو انتوا عرايس لا، في اللي هي العيون التانية ديت لا غير دي خالص، العيون دي بشعه بشعه. انا اصلا كنت زهقانه منها عند ماما ولبست فيها، يعني انا ما لما جيت اختار البوتاجاز وكده فقلت له على النوع اللي هو الفريش وكده اللي انا عايزاه، ما كنتش اتوقع ابدا ان العيون بالمنظر ده. انا كنت عايزه في عيون كده شكل تاني كده موجود، اكيد انتوا عارفين يعني، ده احسن بكتير. هنا كده بوريكم بقى ان الشفاط خلاص سبته ينشف خالص، ومسحته كويس قوي عشان الميه، وخلي بالكم علشان الكهرباء. ودي بقى ازازه الزيت والخل برضو بمزيل الدهون، كان عليها طبعا اكيد دهون، غسلتها. والله هنا انا كنت واخده دور برد جامد قوي وسخونيه، انا اصلا واقفه معاكم دلوقتي كده يعني بعمل في المطبخ وانا كنت سخنه، بس خلاص زهقت من منظر الشقه وحاسه ان هيجيلي اكتئاب من الكركبه، وان لا انا عايزه الشقه تتفرش بقى، خلاص زهقت كده عيني مش عارفه اقعد خالص. انا ما بحبش يا جماعه الهرجله او عدم النظام، انا منظمه جدا وبحب النظام قوي. غسلت بقى هنا كده الازاز كلها. طمنوني عليكم بقى، النهارده اول يوم كده في المدرسه، حاسه ان انا عايزه ابعت ايرين مع الناس اللي بيروحوا المدرسه هناك دول، من الصور اللي نازله على الفيس وكده ما شاء الله اللهم بارك يا رب، ربنا يحفظهم، شكلهم حلو قوي. ازاز الزيت والخل وغسلت كمان طقم التوابل. طقم التوابل اول حاجه كده اخدته يعني زي
دعكة خفيفة كده بس بالخلطة دي، وبعد كده غيرتها وعملت صابون سائل المعين يعني. بس انا برضو اول باول على طول بغسل طقم التوابل على طول. المرة دي بقى غسلته ونشفته، والله بيته في البلكونة في طقم توابل كده هوريهولكوا دلوقتي اللي هو الابيض ده. المية بتنشف منه بالعافية، لازم احطه في البلكونة الشمس تطلع عليه عشان ينشف نهائي. حتى غسيله كمان ممل، لا يعني بصراحة مش حلو بالنسبة لي انا، لا مش عملي، هو بس كان ترند مش اكتر. ونتعلم من كده ايه، ان مش اي حاجة ترند نجيبها علشان خاطر نشوف الحاجة عملية ولا مش عملية. انا كان عاجبني شكله قوي، هو بياخد كمية بهارات كتير، اللي هو الستاند الدوار ده هتشوفوه معايا دلوقتي، بياخد بهارات كتير وكل حاجة، بس ممل قوي في الغسيل بتاعه. وخلصت بقى الغسيل والحمد لله، يعني الحمد لله على نظافة البيت. ان شاء الله بقى بكرة هينزل لكم فيديو الريسبشن، وبعد كده هينزل لكم الركنة والحمام، وبعد كده بقى ايه ضروري يعني ان انا اقوم اعمل اوضة الاطفال عشان ابقى خلصت من الشقة كلها. حتى الغطا دي كمان بصراحة في ازاز زيت كده شفافة عجباني، ان شاء الله هجيبهم. انا بصراحة يا جماعة إيه بجيب الحاجة بحطها على جنب علشان لما اجي اوريها لكم يبقى الحاجات كتير، يعني فاهمين قصدي. او كمان لما اجي افرش بقى يبقى تغيير كده في المطبخ. هنا بقى اهو زي ما بوريكم كده طقم التوابل، عملت الاول ميه سخنه كده، طلعت السكر بقى اللي لازق فيه. انا هنا كنت كل شويه بفصل الكاميرا، اروح اقعد بايرن شويه او اشيلها شويه وارجع تاني، افصل وارجع افصل وارجع، ما كنتش بعمل الشغل كده كله ورا بعضه بصراحه. طقم التوابل الاسود دوت على فكره ترند قوي، اي حاجه خشب فيها خشب عموما ترند جامد. انا بحس كمان ان شكل الخشب ده ما بيقدمش يعني، حتى كمان العفش ذات نفسه طالع نفس اللون ده كده، شكل حلو. اهو بقى طقم التوابل اللي هو الابيض اللي انا بوريهولكوا دوت الشفاف ده، هو ده بصراحة. فيه اللي هو التاني الشكل بتاع ايكيا ده عملي اكتر، الفتحة بتاعته من فوق اوسع، فبتعرفي تتحكمي في الغسيل بتاعه. هي ديت يعني وجهة نظري. اهو اول حاجة كده عملتها بقى بنزول الدهون، لان دوت محطوط على الرخامة فاكيد طبعا بيجيله دهون. ان شاء الله بعد كده هيبقى في بقى فيديوهات انا بصور من دلوقتي علشان خاطر ابقى منتظمه معاكم، يعني ان شاء الله في الفيديوهات هقولكوا بقى على الغلطات اللي انا عملتها في المطبخ، وعلى الغلطات اللي انا عملتها في الريسبشن، يعني هقولكوا على الغلطات اللي انا عاملاها في الشقه كلها. بس هو اكتر زي ما قلتلكوا اكتر حاجه عندي غلطتين، هو المطبخ والركنه بصراحه. كمل بقى كده غسيل كله. اهو بقى كده فضيت بقى، وعامله ميه جديده واحط فيها شويه سائل مواعين. على فكره لو غسلت البوتاجاز بالبيكنج باودر، عملت كده زي حطيت حبه بيكنج باودر وشويه ميه سخنين، وسبته كده على الاستانلس 5 دقايق، الاستانلس راح زي الفل بجد. حلوه قوي الخلطه دي، شفتها يعني عند حد يعني على النت، يعني قال لي عليها، شفت بوست يعني على النت فجربتها وطلعت حلوه قوي بجد، ادت لمعه كده للستانلس حلوه قوي. طبعا انا بعتذر عن صوت ايرين، بس زي ما قلتلكوا ايرين ما بتسيبنيش.
كمل بقى كده. بقيت غسلت طقم التوابل وغسلت ايه تاني، والله يا جماعه انا نسيت كل حاجه في المطبخ عموما. في حد ذاته اللي انا عملته ده انجاز، ان انا معايا عيله صغيره وزنانه ما بتسيبنيش، وعملت الشقه كلها لوحدي، فده في حد ذاته انجاز على فكره، مش اي حد بيعرف يعمله. بصوا هنا كنت فصلت الكاميرا ورجعت تاني من الزن. يعني قولولي بقى امتى مرحله الزن دي يا جماعه بتخلص بجد، علشان انا خلاص حاسه ان طاقتي خلصت منها. بتزن على اي حاجه، اي حاجه بتزن عليها. والخشب دي كده كمان نغسلها، كل حاجه هتروح زي الفل. شايفين كده الرغاوي بقى والحاجات دي. وكمان بقى انا اكتر حاجه فرحانه ان انا خلصت قبل ما تخش علينا جو السقعه اللي هو البرد ده، وافضل بقى اغسل في الميه واعمل كده، ويجيلي دور برد تاني. فكده احسن بصراحه. الوقت ده وقت حلو قوي قوي للتنظيفات العميقه، لغسيل السجاد زي ما قلتلكوا. الوقت ده حلو جدا. انا حاسه كمان ان النهارده الجو ساقع والله، يعني حاسه ان النهارده الجو فيه هوا، حتى مش مشغله المروحه. فكده الجو بدأ اللي هو ايه، بقينا خريف خلاص. طمنوني عليكم بقى، عاملين ايه الاخبار؟ قولولي بقى، مرحله المدرسه دي احلى ولا المرحله اللي بنتي فيها احلى؟ بصراحه انا شايفه ان كل مرحله وليها حلاوتها. يعني انا بالنسبه لي كانت وهي صغيره احسن شويه من وهي كبيره. رغم ان وهي صغيره كنت هو امتى تكبر عشان الزن يخلص او عشان اعرف انام. لا لا، ده طلع في حاجات تانية يا جماعه اكتر من الزن. انا كل ما ده بتفاجئ بحاجات اللي هو ايه ده، ايه ده، إيه اللي بيحصل فيا، ايه ده. يعني ابتدينا شويه ننتظم في النوم، مش ننتظم قوي، يعني بننام الساعه 3 مثلا الفجر. بس الزن بقى دخلنا في مرحله الزن، زن زن زن، مش عارفه ما بتخلصش ليه، من يوم ما اتولدت وهي كده. لو وصلت لحد هنا بقى متنسيش تعملي لايك للفيديو. بصوا هنا كان فيها بهارات ومش راضية ابدا تنضف. حتى كمان العلبة بتاعت الكاري مرضتش ابدا تنضف، خلاص اخدت اللون الاصفر، مش راضية تنضف ابدا. دوخني بجد، لا دوخني، مش عملي خالص. هو شكلا بس، يعني شكل بس. هنا بقى كده كنت حطيتهم يتصفوا. بصوا بوريكم باقي المطبخ. بعد كده بقى دخلت على دولاب القلموتان، بغسله برضو بشوية صابون سائل كده، وخلاص بيروح زي الفل وبيلمع وبنشفه. انا بقى بصراحة كنت يعني خلاص تعبت من التصوير والتليفون كان هيفصل، فقلت هكمل الباقي كده. هغسل معاكم دولاب المطبخ وحتة سيراميك كده عشان تبقى برضو اتشجعتوا، وهكمل بقى الباقي مع نفسي. هنا برضو دخلت كده على السيراميك اهو على طول. بيروح زي الفل. احلى حاجه بقى عندي ان السيراميك اصلا جراي فاتح في جراي غامق، لما بيتغسل بقى كده بيدي لمعه حلوه قوي قوي. بصراحه كنت عايزه احط عليه ستيكر اللي هو الفوم الحجري دوت لو تعرفوه، بس رجعت تاني قلت لا، يعني هو نفس الشكل.
هو اصلا عندي هتلاقوه كده نفس الشكل بالظبط. والرخامة كمان كنت بقى غسلت انا المواعين والحاجات اللي انا وريتها لكم دي الاول، قبل طبعا ما افنش كده الرخامة والحتت دي. اشطب بقى كده. دي احلى لحظة بقى، اللي هو الحمد لله المطبخ خلاص. هو المطبخ يا جماعة بجد لو خلصتوه هتحسوا ان الشقة كلها خلصت خلاص، وهي بتبقى اصعب حاجة في الشقة كلها هي المطبخ. خلاص كده بقى خلصنا. حتى كمان ده بالألمتان شطفته. طبعا انا شطفته كده لان المية هتنزل على الرخامة. عايزة بقى انتي تمسحيه براحتك برضه، بس انا قلت ايه بالمرة يعني. والرخامة كمان نشفتها وهحط الفرن بقى. وبكده هنكون خلاص وصلنا لاخر الفيديو. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.